السلام عليكم. اليوم الله اكبر كبيره. بسم الله. نبداو السلاح ديالنا دائما. 3 2 1. واليوم كما قلت لكم وصلني هذا البوكس هذا او هذه الطلبيه هذه من عند تعاونيه سلامه اللي ديما كنشارك معكم الوصفات ديالي اللي كنحضر بها، يعني اللي كنحضر بالمكونات ديالها. اليوم وصلني هذا البوكس هذا اللي غادي نكتشفوا جميع شنو كاين فيه. وديجا سبق لي انني شاركت معكم بوكس اخرى، ولكن هذه المره هذه مختلفه وفيها مجموعه ديال المنتوجات اللي غادي ان شاء الله انا اول مره نكتشفهم كاملين في هذا الطلبيه. وبالنسبه الا بغيتو ديروا كوموند من عندهم راه كاينه لاباج انستغرام ديالهم اللي غنخليها لكم من تحت في الوصف ديال الفيديو، وراه كيديروا التوصيل للمغرب كامل وحتى خارج المغرب، فكنشجعكم انكم تاخذوا من عندهم، لحقاش ملي كناخذوا من عند التعاونيات فاحنا ماشي غير كنعاونوا التعاونيه وانما كنعاونوا المنتوج المحلي ديال المغرب، وبالتالي فكنصحكم انكم تجربوا. نبداو دابا، انا تحمست الصراحه باش نشوف شنو كاين هنا. هذا المنتوج هذا بحال لي باط كيسميوه فتات، بحال لي باط ولكن هما تقليديين. غادي نشارك معكم وصفات باستخدام هذا الفتات هذا اللي سمعت عليه بزاف من لاباج ديال سلامه ومن عندهم. هو منتوج تقليدي اصلي، وان شاء الله غادي نشارك معكم وصفات باستخدام هذا. هنايا كاين الدقيق ديال الذره البلديه. شاركت معكم من قبل واحد حريشات بالذره، نعاود نشارك معكم حريشات وحتى خبيزات ان شاء الله بالذره. دجاج البلدي ومنتوجات بلديه هذاك الشيء عندنا تقليدي. هذه البلبوله ديال يلان، سبق ليا وخديتها من عندهم من قبل، كانت واعره بزاف، ودابا صيفطوا ليا عاوتاني نفس البلبوله. صراحه صحيه بزاف، وحنا كنعرفوا الفوائد ديال البلبوله للعظام للصحه ديالنا، فمهمه بزاف. شنو اخر؟ كاينه هذه البلبوله ديال الشعير، يعني حتى هي اللي ما كتخطاناش، نقدروا نديروا بها حريشات، نقدروا نديروا بها شوربات، يعني بزاف ديال الحوايج، فمهمه بزاف وواعره. زعما الشعير ديالهم راه ما يمكنش شحال كاليتي 100% مزيانه صراحه. هنا غادي نشارك معكم هذه الخميره البلديه اللي كتجي هكا ناشفه مجففه، كتاخذوها. غادي نشارك معكم من قبل الطريقه ديال التحضير ديالها، ومازال ان شاء الله نعاود نشاركها معكم في وصفات اخرى. فنقدروا نديروا بها الخبز الملوي، اي حاجه اللي عنده علاقه اللي كنديروا فيه الخميره نقدروا نديروا فيه هذه الخميره هذه. راه فيها طريقه الاستعمال هنا بالتدقيق، وحتى انا غادي نشارك معكم ان شاء الله فيديوهات اخرى طريقه الاستخدام، لان كنعرفوا الفوائد ديال الخميره البلديه للصحه ديالنا. وهنا غادي ندوزو هنا واحد البوكس اخر ديال الفتات. شكرا بزاف سلامه. هنايا غادي نشارك معكم هاد الكسكسو ديال القمح الصلب. الكسكسو ديالهم راه ما يمكنش شحال بنين وخطير صراحه، صحي وخفيف، يعني ما كتحسوش به ثقيل، وسهل في التفوار وكل شيء. راه شاركت معكم بزاف ديال الفيديوهات على الكسكسو، كاينين في الانستغرام ديالي وحتى في يوتيوب. هذا نوع اخر ديال الكسكسو، هذا الكامل بالنسبه للناس اللي كيديروا الحميه ولا اللي كيتبعوا واحد النظام غذائي معين، فهذا راه بزاف واعر بزاف صراحه وكامل، يعني نفس الخصائص ديال الخبز الكامل وكل شيء غتلقاوها في هذا الكسكس الكامل. وهنايا واحد كسكسو ايضا مره اخرى، وحتى هنايا عندنا الشعير، هذا شويه رقيق اولا بحال صراحه البلبوله ديال الشعير. فشكرا بزاف سلامه على هذا البوكس هذه، فعلا فرحاتني، خصوصا انني فعلا كنبغي نستخدم منتجات محليه وتقليديه من جمعيات ولا تعاونيات مغربيه اصيله واللي كيسهروا على الجوده بشكل خاص. فكنوجه لكم الشكر من هنايا. راه نخليكم تحت الرابط ديالهم، تواصلوا معهم، راه كيصيفطوا لاي بلاصه كنتو فيها في المغرب. هما كاينين في بني ملال بالضبط، ولكن راه كيوصلوا لكل مناطق المغرب، غير ديروا الطلبيه ديالكم وغادي توصل لكم حتى للدار. فهذه كانت البوكس ديال اليوم. شكرا لكم على المشاهده، نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد مع انبوكس جديد.